السلام عليكم. بالبداية أحب أنوه عن شيء. يا جماعة لا تعتقدون ولا 1% أني أنا أتقصد أني أذكر قضايا حصلت في بلد معين وأني أتجاهل بلد آخر. أبدا، حاشا والله، كلكم على عين وراسي، كلكم حبايبي، كل دول الخليج والدول العربية والإسلامية أبدا والله ما تفرق عني دولة عن أخرى. كل دولة فيها السيء وكل دولة فيها المشرف والإيجابي، وكل شخص يرتكب أي جريمة ما يمثل إلا نفسه، ما يمثل البلد اللي هو فيه. حتى الكويت عندي وهي بلدي فيها كثير من قضايا، أنا ذكرت غالبية القصص الماضية، ذكرت السيء والإيجابي. فلذلك لا أحد يعتقد أني أتجاهل بعض الدول وأني ما أذكر عنها القصص. وإذا لاحظتوا أن في بلد أنا ذكرتها في كثير من القصص، هذا لأن مصادر القصصية واللي يتواصلون معاي من المتابعين والشخصيات يعني اللي أصحاب القصة ومصادرها عن طريق الإيميل، فهم يقدموا لي الدعم يعني من خلال الإيميل. فأنت إذا شفت مني أي تقصير تجاه دولتك أو بلدك أو قريتك، تقدر تتواصل معاي وترسل لي القصة اللي باعتقادك إنها قصة تحتاج إلى بحث وتستحق كذلك النشر. أنا بالخدمة موجود على الإيميل، راح أحط لكم إن شاء الله أسفل الفيديو. قصتنا اليوم حصلت في العراق. تقول لي ها ردينا على العراق. العراق أصلا بلد الخير والتاريخ، ما يحتاج أصلا، ولا أنا أصلا اللي أقيم بلد عريق مثل العراق. لكن في أحداث كانت مشهورة جدا في أيامها، وانتم عارفين قصة الحرب العراقية الإيرانية اللي حصلت في الثمانينات. اضطرت من خلالها السلطات العراقية انها تستعين بالعمالة الوافدة من خارج العراق. ولا يخفى على الكثير من الناس ان مصر هي بلد اللي تمتلك أعظم الثروات البشرية، اللي هم البشر، هم فعلا هي الثروة الحقيقية لأي بلد. وما شاء الله العمالة الفنية والمحترفة من المعلمين والأطباء والمهندسين في مصر كان لهم يد على كثير من البلدان العربية، هذا واحد ما ينكر أبدا. لذلك تم الاستعانة فيهم لسد النقص في العراق، لأنهم كانوا مشغولين في الحرب مع إيران. المهم، ويدخلون على العراق تقريبا 2 مليون وافد مصري. يعني كان العدد مهول، وفعلا كانت العراق تحتاج أيامها. لكن بعد ما انتهت الحرب العراقية الإيرانية وخلاص أصبح في كثير من الجنود العراقيين يعني خارج الخدمة العسكرية، فلما رجعوا للسوق وللوظائف لقوا ما لهم مكان أصلا. وهذا ما هو عيب من المصريين، بالعكس، ولا هو عيب من العراقيين إنه يطلب وظيفة في بلده. لكن الموضوع صار ازدحام، يعني ما كانت الخطة اللي رسمتها الحكومة في ذاك الوقت ما كانت يعني تم دراستها بشكل المطلوب. مالكم بالطويلة بدأ الكثير من الناس، وخصوصا من الجنود وأهاليهم العائدين من الحرب اللي ملاقين وظيفة في بلدهم، فبدت تنطلق الشرارة الأولى للمشاكل بين العراقيين وكذلك العمالة الوافدة المصرية اللي اسكنت العراق. من كثر العمالة اللي كانت موجودة في العراق حطوا لهم منطقة اسمها المربعة، حتى ان المصريين كانوا يسمونها حارة المربعة او المربعة. المهم، حارة المربعة هذه ايامها في الثمانينات اللي يدخلها ما يعتقد انه اصلا موجود في العراق، يعتقد انه في مصر، لان صارت كل المحلات مصرية. تعرفوا النظام الشعبي المصري الجميل هذا انتقل إلى هذه المنطقة اللي كانت في العراق. مالكم بالطويلة،
المنطقة هذه يتجمعون فيها جميع العمالة المصرية، وهذا حال أي عمالة عربية موجودة في أي دولة في العالم. يعني إحنا عندنا في الكويت معروفة خيطان والفروانية العمالة المصرية. مثلا عندنا حولي هذول العمالة اللبنانية والسورية والفلسطينية، يعني معروف. حتى في العراق وحتى في مصر كذلك، في عندهم شارع السودان كلهم سودانيين، في عندهم الشارع اللي دائما يتجمعون فيه الخليجيين يسمونه شارع أو دوار الأمم العربية أو دوار دول خليجية. المهم، فكل دولة فيها منطقة يكثر فيها جنسية معينة، فتكون لهم خصوصية في هالمنطقة هذه للجالية هذه. وفعلا هذا اللي كان موجود في العراق. آلاف، مئات الآلاف من المصريين في منطقة المربع. ومع بداية ظهور المشاكل والناس يعني خصوصا اللي مو لاقين وظائف ويتكلمون وان العمالة صارت زيادة وكذا ومن هالأمور، أول شرارة المشكلة لما قامت شركة إطارات، وهذه كانت موظفة يعني عشرات الآلاف من الجالية المصرية في أعتقد محافظة الديوانية، وخفضت رواتبهم إلى 60%. قاموا زعلوا، ما يصير تخفضهم 60%. يعني اللي كان يستلم $1000 قام يستلم $350 تقريبا. بدت المشاكل وقاموا يكلمون سفارتهم، السفارة المصرية اللي موجودة في بغداد، وإن الوضع هذا ما يصير، والعمالة هذول وين يروحون مساكين، يعني شلون تخفضهم بهالشكل. طبعا شركة بررت الموقف، قالت احنا تونا طالعين من حرب واحنا الأوضاع شوي تعبانة عندنا ومن هالأمور. وقامت السلطات العراقية وأصدرت قرار أن بمنع تحويل الأموال خارج العراق أكثر من 10 دنانير للوافد الواحد. يعني إذا يبي يرسل حقه هلا في الشهر الواحد ما يتجاوز 10 دنانير، وكذلك للأطباء والمهندسين وكذا ما يتجاوز 30 دينار عراقي. يعني حد الدكتور يحول حقه هلا بالشهر الواحد $100، ما في أكثر. بدت الناس تغلي خصوصا العمالة المصرية. طبعا القرار هذا ما كان مقصود فيه العمالة المصرية، لا، كان أي شخص، أي وافد موجود في العراق. والعراق ما يلام بيني وبينكم، أيامها تو طالع من الحرب ويحتاج إلى السيولة وكذا، يعني هذه كانت من الترتيبات اللي عندهم. لكن هالشيء هذا ضايق الناس اللي عايشة في العراق، وأكثرهم كانوا منو؟ الجالية المصرية. كانت هذه الشرارة الثانية. المصيبة اللي حصلت في نوفمبر 1989 هذه عاد فجرت الوضع. كانت أيامها تصفيات كأس العالم، وكانت في مباراة للفريق أو المنتخب المصري مع المنتخب الجزائري، ويفوز المنتخب المصري على المنتخب الجزائري. ويقوموا لك عاد المصريين يبون يفرحون في فوز المنتخب المصري، وسووا لك مسيرات في منطقة المربع هذه اللي كانت يعني حاطينها لهم. وصارت شوي الأوضاع ما هي مرتبة، وصار في توتر، والناس كانت تغلي من القصة هذه، وناس حاقدة تقول يعني ليش نبي وظائف، هذول 2 مليون ماخذين وظائفنا مالكم بالطويلة. ويقوم واحد مختل عقليا، طبعا هو عراقي، كان راكب سيارة ويجيهم طاير في سيارته، والناس في الشوارع قاعدة تحتفل، ويدخل فيهم يدعم له كذا واحد ويصدم فيه، تسبب بوفيات وإصابات. وقاموا المصريين ومسكوا هالولد وطلعوه من السيارة وذبحوه، ودخلوا رجال الأمن في معركة مع مئات الآلاف من العمالة الوافدة المصرية اللي موجودة في هالمنطقة هذه. صارت معركة دامية، خلاص شرارة مني وشرارة مني، الموضوع كبر
وصارت التحام وإطلاق نار ووفيات وناس تخرب وناس تكسر سيارات وناس. قعدوا يوم كامل والسلطات العراقية تحاول تسيطر على الوضع إلى أن تم فعلا إنهاء هالمشكلة هذه. لكن للأسف المشكلة هذه خلفت مئات الضحايا والوفيات من الجالية المصرية. طبعا انقلبت الدنيا في الصحافة المصرية. جريدة الأهرام، أنا قريت الخبر، طلعت خبر هذا اللي تغطية اللي سووها مصر، والله لو تقرون خبر في الأهرام انكم تنصدمون، صور لجثث وكذا. طبعا سموها الحادثة هذه سموها النعوش الطائرة، يقصدون فيها الضريح أو القبر هذا أو التابوت الطائر اللي انقلوه عن طريق الطيارات إلى مصر، من العراق إلى مصر. في البداية تدخل رئيس الوزراء المصري وكذلك السفير المصري الموجود في العراق والسفير العراقي اللي موجود في مصر. قالوا في البداية ان اللي توفوا في الاصطدام هذا اللي حصل 7 أشخاص. هني الوضع شوي هدى، وفعلا وصلت اول طيارة من العراق الى مصر كان فيها 7 توابيت او نعوش. لكن بعد ما هدت الامور كل يوم والثاني توصل طيارة وفيها عشرات من النعوش. وايامها تعرفون ما في سوشيال ميديا، ما في انترنت، الخبر يوصل الى اي بلد متأخر، ما في الا تغطيات الصحفية. والصحافة ايامها حتى ما قدروا يغطون الخبر بشكل يعني شفاف وواقعي، ما هم عارفين حقيقة الامر، هل فعلا في وفيات كثيرة ولا ما في. مالكم بالطويلة بعدين اكتشفوا ان عدد الوفيات يفوق 1000 واحد. وكذلك قامت السلطات العراقية وخفضت من سعر تذاكر السفر علشان يقدرون باقي المصريين انهم يطلعون من العراق. وتم ترحيل اكثر من 1,000,000 وافد مصري وقعد عندهم 1,000,000. وترى العلاقة المصرية العراقية من اخر الستينات، ما هي جديدة يعني. لكن هذه الحادثة وفيها الزمن هذا هي اللي فجرت الأوضاع، والحمد لله ردت العلاقات من جديد. والأحداث والتفاصيل اللي حصلت فيها الواقعة هذه كثيرة جدا، لكن أنا بعطيك يعني القصة بشكل عام وأنبهك وذكرك. إذا عجبتك القصة تقدر تبحث فيها، والمصادر كلها موثقة وموجودة في جوجل، وكذلك في المراسلات من قبل رئيس الوزراء المصري وكذلك السفير المصري وكذلك السلطات العراقية أيامها في جريدة الأهرام المصرية، وموثقة وموجودة في الانترنت. هذه نهاية سالفتنا، ولا تنسون تتواصلون معاي بقصصكم الجميلة والأحداث اللي عندكم على الإيميل أسفل الفيديو. فمان الله، مع السلامة.